بص، انا كنت لسه عامله فيديو امبارح وبرد على حد بنفس السؤال كده، بس هقوله لحضرتك تاني علشان اللي ما سمعوش الفيديو بتاع امبارح. لو حضرتك بتفكر تجيب دلوقتي علشان تبيع بكره والشهر الجاي وبعد بكره، ده مش صح تماما. ما تعملش كده. اعتبرها يا سيدي شهاده من اللي بتتربط سنه. علشان اجيب ذهب انا محتاجه ابيعه بعد سنه. هو ذهب يبقى استثمار طويل المدى، استثمار طويل الاجل، مش علشان ابيع الشهر ده والشهر اللي بعده والشهر اللي بعده. فان انا اجيب دهب وافكر ابيعه في نفس الايام اللي انا لسه مشتريه فيها، ده مش صح تماما. لو انت حضرتك بتفكر تجيب علشان تبيع بعد سنه، ربنا يرزقك باذن الله وهتلاقي سعره زاد، لانه الدهب مش بيخسر على المدى البعيد. اسمه طويل المدى طويل الاجل، استثمار طويل الاجل. واعتبروه شهاده من اللي مش بتتفك قبل السنه مثلا. يعني اول السنه اشتري دهب، بيعه اخر السنه تلاقي دايما في ربحيه. هو ده السر اللي انا ممكن اكون بعمله. اجيب دهب اول السنه وابيعه اخر السنه، في حاله انا محتاجه احط الفلوس دي بقت في ايه. بتحطها في حاجه، في مشروع، بتحطها في حاجه انت ملتزم بيها، اقساط، اعتبره جمعيه مثلا، وهتلاقي ارباحه باذن الله بتبان لك بعد سنه.